البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نصاوبوا معكم واحد المسمنه. انا مسمن déjà عجنته، العجينة راه الماء والملح اللي دايرة، ما دايرهش حتى شي حاجة اخرى، لا خميره لا والو. عندي هذه مسمنه كبيرة هي اللي غتجي لتحت، هادو صغيورين اللي غنطيب ها هما. دابا غندير هاد الصغيرة هادي، غنلقي لها هاد الكاط ديال الفرن. هادي هي هاد الكاطه ديال الفرن كتكون زوينة باش كتجيبها مقطعه، كتكون مقطعه قطع الجهد اللي داك، بلا ما كتبقاي تقطعي فيها ديريها عوجه وديريها تجيك عوجه ولا تجيك مسقمه ولا تجيك، المهم كتجي هادي بحال هكايا. وهادو درتهم غنديرهم خاويين، هادو درتهم كبارات غندير معاهم مسمنات خاويين. وهادي ديال المسمنه اللي غنعمر غنديرو عامر، غنكرصو انا غنطيبو بحال الشكل تاع التريد بحال هكا. كيفاش غنطيبو انا غنوريكم كيفاش. ها هي صنكرص فيها عند الكاميرا شوية مضبط ليا. دابا هي ملي كرصها، دابا غندوز نرميها، نرميها بالكارطه ديالها حيت باش كتساعدك هاد الكارطه ديالها باش تبقى زوينة. دابا هي غندوز نرميها حيت هادي قلبتها، هادي ديال المسمن كندير المسمن على مقلوبة كنديرها. دابا غندوز نرميها، نرميها بالكارطه ديالها ديال الفرن. ها هي انا حنصر نطيب في العمارة. ها هي دايرة كاع الخضار دايرة، وغندير بها الطون. دابا حيدت عليها الكارطه وغنقلبها هكا، غنستمر على بحال هاد العملية بحال هكا. صافي عا كتسخف شوية، صافي بحال دايرة ديال التريد. اما هاد العمارة راها طابت حتى هي دايرة، غنطفي عليها حتى هي. ها هي انا كلشي حكيت الخضرة كاملة حكيتها. صافي هي على كيفاش غتجي. ها هي غنحطها هنا في بلاصة الريس تتشوفي. ها هي الصراحة راه كتجي رقيقه، صراحة كيجي هاد بحال هكايا رقيق الصراحة. الا بغيتي ديري تعماره بحال هكايا و تعمري بيبي بحال هكا تا هو كيجي زوين. كيكون ديري مربع بحال هكا، هي كديري فيها كما بغيتي، ما كيتشرك ما والو. ها كيفاش دايرة، ديريها تبان منها ليد. صراحة كتجي رقيقه بحال شكل الورقة، كتجي رقيقه وكتجي واخا تكمشيها بحال هك، كمشيها كاع هك طلقيها كي كتجي. دابا غنخليكم معنا، غنستمر على بحال هكا العملية بحال هكا تنكمل. ها هي الاخرى الصراحة ما كياخذش الوقت بزاف، دغيا كيسربي هذا، دغيا كيسربي. وهادو كنديرهم من نغطي فيهم من الفوق ومن التحت. ها هما ملي طيبتهم الصراحة، هي طيبت، ها شحال طيبت. غندير معير في قرصة وحده، غير مسمنه وحده. ها كيفاش كيجي، شتي كيفاش يجي. الصراحة كيجي زوين وكيجي رقيق، كيجي رقيق ما تيتقطع ما حتى شي حاجة، ما يتقطع ما حتى شي حاجة. فاش كتجي ليد باينة منه، كيجي رقيق رقيقه، تتقطع ما كتقطعش، جبد فيها كما بغيتي ما كتقطع ما والو. ها كيفاش جات. دابا هذا غندوز هو اللي نعمر به، اما هادي غنخليها خضرة ما كطيبش هادي، حيت هي اللي غتكون هي الفراش، وغنزيد عليها هادي ديال الفراش. وملي غنصاوب هادو وندير عليهم هادي، ها هي اللي غتشدهم تكون خضرة باش تشدهم مزيان. دابا ملي غنكون نصاوب غنوريكم كيفاش. ها هي قرصتها وقرصت هادي هي اللي قلت لكم كبيرة، غندير فوق منها هادي حيت باش ترفد على شوية، تجي شوية كبيرة دايرة غليظة شوية من التحت. دابا غندير العمارة. هيا درت علبة ديال الطون، جوج فرماجات، كاين عندي الربيع. دابا غنخلط هادشي، وهادي المسمنه من الكر صوبتها. دابا غندوز نقاد هادشي. دابا غندوز للعماره. هادو حنا درتهم مسمنات، شبط ليا جينو درتهم مسمنات. دابا غندوز للعماره، ندير لهم بحال هكا. درت فيها الكفتة، درت الطون، درت فيها كلشي مخلط. ها كيفاش كندير ليها بحال شكل الورقة ديال البسطيله كتجي. هذه باش كتجي بحال هكايا كطيبها نص طيبة، كتجي زوينة باش ما تجيش خضرة من داخل، ما تفرضش لك الطياب بزاف وما تجيش خضرة. ها هي ندير هذه، غنستمر على بحال هكايا. دابا هي ملي عمرت كاملة، دابا غندير هاد الجوانب ديالها بحال هك، غنجمع بيهم باش تجمع ليا مزيان. دوكا ها هي درت ليها هكا، غنقرص الكريصه نديرها فوق منها. دابا هي كملت، دابا غندير ليها هكا باش هادي تغطي ليا الجناب كاملين، باش غنديرها في المقله. دابا هي خشيتها في المقله، خشيتها في المقله باش تجيني. غندخلها للفران، دخلها للفران ولا طيبها في المقله ولا على حسب. اللي بغيت طيبها في المقله طيبها في المقله، هي ما تكون العافية مهيله. اللي بغيت طيبها في المقله كتكون تنقصي البوطه على الجهد، تنقصيها باش طيبها في المقله. اما الا بغيتي ديرها في الفران، ديري على القياس، تشعلي عليه لتحت وتخليها طيب مزيان، هنا تشعلي الفوق، وملي غطيب راه نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. ملي طابت هاي جات على هاد الشكل، الصراحة تحمرات ومن التحت تحمرات مزيان ومن تحمرات. انا غنقسم لكم الطريف تتشوفوا، ها هو هاد الطريف غنقسمو. الصراحة راه باقا سخونة، داكشي علاش باقي باخا خارج. ها هي كيفاش كتجي، شتي كيفاش كتجي، كتجي الصراحة ممرقه، ها ممرقه الصراحة. كنتمنى تعجبكم، انا باقا سخونة، ها كتجي ممرقه وزوينه، وكتجي ديك العمارة فيها فنه. كنتمنى تعجبكم وجربوها، ماشي صعيبة بزاف، ما كتاخذش الوقت، ما صعيباش. كنتمنى تعجبكم وبصحه ورايحه، وتا الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم.